بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر بحسبان والنجم والشجر يسجدان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان الرحمن علم القرآن Oh!
والأرض وضعها والأرض وضعها للأنام والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الحمد لله رب العالمين
غير المغضوب عليهم ولا صدق الله